السلام عليكم. راهي بحرت لك، لا راه عقلك مشلوش، لا راهي تلفت لك، يا مازال ما شريتش. اري قلت لك حتى النهار التالي الكتف مع كتف مع الزوالي، بضاعة جديدة من عند اري ار لخواتاتنا الزينين اللي صحاب التواله، اللي مخدامين، اللي ما نجموش يقضوا، اللي ما نجموش يقضوا صوالحهم على البكري. اري ار ضربي صدرك وقولي عندنا اري ار. نبدو بالملايه الهبال تاع الدنيا، دبري لها غير شال شباب، دبري لها غير شال شباب، موديل العالم والعالمية. ال prix دار 200 سياحة، ال prix دار 200 منا سوي عندي ال prix دار 220,000 220 mille. موديل شباب large عند اليدين، البوندا هنا باج على جهة، les couleurs فيها يطربقوا، les couleurs روعه تاع الروعة تاع الروعة. راك شو هنا سياحة، روح هيا. بديت ترقد، عيات مسكينه والله، لا عيات بينا، خليها كيما هاك. صاي نروحو نشوفوا les couleurs تاعها. ها مالا les couleurs تاعها روعه، هبال تاع الدنيا. اري شيك في اخر لحظة، في البيت في الدقيقة 90، موديل روعه. ال prix دارت 220,000، فيها les couleurs كاع يطربقوا. الهضرة بدات تتلف صاي والله، لا كلشي كمل، les prix كاع كملوا، بقات القايمة غير قبل ما نرفدوا ال gris واش دروكو صاي. ها ال gris تاعها فيها les couleurs كاع شابين، من اخر صيحات الموضة. تعيدي وراسك مرفوع غدا ان شاء الله، اخر يوم من رمضان والعلم لله. المهم اري ار ما يسمعش فيكم حتى للنهار التالي. ملايه شابه بالبزاف، عباءه، ال prix داير 220,000. اختها بتمها وبوها كيما راك دور toujours في الملايه 220,000 تاع البوندا البيضاء متوفرة وين ما كاش السلعة. اري ار عنده وب les couleurs ب la quantité. ومرحبا، نحلو من 10 صباحا حتى 5:30. سي عادو بالله شوية بكري، 5 بالله، 5 طفي. وفي الليل نحلو من 9 ل 12:30، 9 12:30. مرحبا بكم غدا ان شاء الله، toujours متوفرة بسياحه les couleurs. منا قارع تشوف ال prix دارت هذه 220,000. même les couleurs تاعها شابين الله يبارك، موديل تاع عيد قلت لك، عارفين غير شات ماريلها وصاي. ها ال vert تاعها شابه بزاف، ها ال bleu nuit، ها voilà. عندنا فيها ال bleu jean، عندنا فيها البوردو، عندنا فيها ال beige. ال prix دارت 220,000. ها ال saumon تاعها وال couleur القتلة تاع القتلة تاع القتلة اللي هي ال gris، وزينه وحده شابه عليهم كاع اللي هي ال vert روطانا. ال prix دارت 220,000 220 mille. قلت لك وين ما كاش سلعه اري يجيك باللقطات. نوميديا في ال satin crêpe satin موديل روعه. راني جاي ما تقطعيش، ارواح كمل مع الملايه، نكمل مع الملايه. ها الملايه واحدة اخرى في ال uni تاع 100، شحال هذه السياحة 220 ثاني، وروح قص قرمط معاهم 220. كي تشارك كي غريبيه كلشي 220، كي بقلاوه كلشي، لا بقلاوه شوية سياحة. هذه ها تجي large عند اليدين، فيها les plis هنا، les couleurs راهم سياحة. هذه ال prix دار 220 mille 220,000 ثاني. يلاه راه ما بقاش، يلاه راه ما بقاش. هلا لاخر لحظة اري ار ما سمحش فيكم اصحاب الدقيقة التالية، on est là اصحاب الدقيقة التالية. بصح اختي ماشي نقول لك الدقيقة التالية ومنا وراني جاي معاك يا تديري ال retard، لا دابا ان شاء الله ديري كلشي، ديري possible تاعك باش تكوني عند اري ار باش تدي السلعة والموديلات اللي راهم باقيين. مرحبا بالجميع. prix دات 220,000. الملايه ال deux pièces، ها voilà الملايه ال deux pièces ثاني راهي متوفرة 320 mille في اخر لحظة. اري ار ال bombe direct deux pièces موديل تاعها. روح شو عندي، روح تجي une robe، ها تجي une robe demi-manche، une robe demi-manche شابه بزاف بالجيلي تاعها. même مور رمضان الجيلي تاعها تسحقيه تلبسيه وحده ثاني حاجة روعه. les couleurs تاعها كاع شابين، هاي ال noir زيد عندنا فيها في ال vert، ها voilà les couleurs كاع disponibles. ال prix دارت 320 mille. les couleurs كاع راهم متوفرين خواتاتنا، les couleurs كاع راهم متوفرين صح. 140,000 باطل، 100 اور من نصيحة. ال prix دارت 140,000 140 mille 140,000. هيا خلينا نروحوا نحسنوا ونحموا نكسلوا قويماتنا وضيماتنا. هي صاي راه ما بقاش، هيا راه ما بقاش خواتاتنا. مور العيد باذن الله، الا عيدنا باذن الله بالجمعة، تما غادي نريحوا الجمعة والسبت والحد والاثنين والثلاثة باذن الله راه عندنا العودة من جديد. وإلا عيدنا بالسبت ان شاء الله تما الاربعاء الدخلة. ها voilà 140,000 140 mille. الدقيقة التالية بيت تاع محرز في الدقيقة 90. اري ار يخرج لك من حيث لا تحتسب. ها voilà ب les couleurs كاع les couleurs disponibles، la quantité كاينه. مرحبا بك اختي، les couleurs كاع يطربقوا. ها ال vert d'eau، ها ال vert clair 140 140 mille. وانت فكرتي عليا انا خمار ب 60، خمار 60,000، زوج ب 100,000، الحجاب الشرعي carré 70,000. زيد روح عندي سياحة. موديل جديد كليا، نعم جديد كليا. ها voilà، روح شوف من السياحه، قابلني نقابلك. ها voilà، يجي بالشبوبه وب les panneaux وموديل روعه. les couleurs، ها ال noir وحده 280، ها ال rose زوجه، اضرب مع هذه الوان ازرق سماوي، زيد ضرب مع هذه ال vert. ها voilà 280، زيد ضربتو مع ال marron nègre 280 mille، 240 الف. هذا الموديل حطيناه طار، ما لحقناش كاع الفيديو تاعه. موديل ربع روعه روعه، 280 الف. الا تطولوا معايا شوية ندير لكم شرح باقي، نعطيكم حاجة خفيفه. زيد موديل اختي، كي نقول لك تلبسي وحدك تلبسي وحدك. ها voilà، في هذه الرشمه وفي هذه الرشمه وفي هذه الرشمه. اروع عندي سيكيا، راه غايس، راه غايس لي سياحه. ها في هذه الرشمه موديل شباب، يجي بال col طايح، في هاد اللقطات هنايا. ها voilà premier motif، هما les couleurs تاعه، هما les couleurs تاعه. le premier motif فيه les couleurs كاع شابين. بضاعة تاع عيد، بضاعة تاع سقايط، تاع الدخله، تاع ليسيات، جامعات، صوالح وكاع. le deuxième motif، ها voilà، tissu ماشي داير، رشمه ماشي دايره، ça sort de l'ordinaire. ها voilà، ماشي effleuré، donc لقطات سقايط. وهذا motif واحد اخر اللي هو هذا. ها voilà، اللي هو هذا موديل روعه. هادو كاع داروا 280 mille، 280 الف. صح، وتاتنا اللي سقسيتونا على هذه اللي الاخرى كملت، ال rose هذيك الاخرى كملت. حبيبات، المهم اللي سقسيتونا على هذه toujours راهي متوفرة وكاع les couleurs تاعها، كاين ال rose بال orange بال bleu. 280، 280. عطينا ال vert، عطينا ال vert تاعها. وين راهي ال vert؟ هاي ال vert، هاكي عيشي اللحظة اختي، تاملي تاملي تاملي، عيشي اللحظه. 280 الف، 280 mille، في اخر لحظه. اري ار كلشي كاين. ها voilà، gilet 150 الف، 150 mille، 150 الف. نقيسها سياحة كيما فلان. ال prix دارت 150 الف. مرحبا بالجميع. صح، نحكوا على هذا الموديل جديد كليا، جديد كليا، toujours ب les panneaux، une robe شابه بزاف، très classe، tissu تاعها هبال، les couleurs تاعها شابين زوينين. ها ال bleu تاعها فيها trois couleurs، عندنا هذه ال rose وفيها ال bleu وفيها ال vert. موديل شباب لاصحاب الذوق الممتع. ال prix شحال هذه سياحة؟ معاهم زعما؟ اه والله. صح، ال prix داير 280 mille، 200 وتمشي غالية سياحة، 280 الف. نروحوا لل crêpe satin، ال crêpe satin une robe liquette ولا chemisier طويلة شابه بزاف. هما les couleurs تاعها وراهم سياحة. ها كحلي على هذه couleur اختي، كحلي هاكي، كحلي على هذه couleur. عندها في الماريو زعما؟ روعه، ما عندكش هذه couleur في الماريو اختي، والو والو والو. هذه déjà كي تدخليها للماريو، الماريو تاعك يضحك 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 الماريو تاعك. هذيك 280. زيد ها voilà، ها ال couleur الثالثة 280 الف. باطل يا مواطن، باطل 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 يا مواطن باطل. ها voilà 280 الف. زيد خواتاتنا، هاكي هذه اللقطة، هاكي هذه اللقطة، هاكي هذه la robe، هذيك اللي تجي الاستيك عند اليدين وتجي oversize اللي خدمناها في ال uni بها ب les motifs تاعها. اللقطة تاع اللقطة تاع اللقطه. ال prix دارت 250 الف، 250 mille. ها voilà 250 mille، موديل روعه تاع الروعة تاع الروعه. راه فيه les couleurs تاعه وغير top، les couleurs تاعه غير top وغير tendance، ما مراش ما tendance. تلبسي وحدك، تلبسي وحدك. هادو باذن الله مور العيد ان شاء الله رانا نريقلوا الامورات. صح، عندنا ال motif زوج اللي هو هذا، دورناه من السياحة. ها voilà باش نكملوا la vidéo شوية خفيف. ها voilà مو toujours في النوميديا، une robe liquette شابه بزاف، les couleurs تاعها كالتالي. ها ال bleu تاعها 280، ها ال vert، vert روعه، وها الموف 280. خواتاتنا الى تشوفنا مازال نقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم. الى غدا ان شاء الله العيد تعيدوا بالصحة، من غدا العيد تعيدوا بالصحة والهنا والراحة، ويدخل عليكم وعلينا وعلى جميع الامة المسلمة كما نقول لك كل خير وكل هناء وكل سعادة. Merci beaucoup اللي تحملتونا في هذا رمضان، شكرا. سامحونا اللي خسرنا معاه، اللي هضرنا له هضره ماشي شابه، اللي عايرنا رانا مسامحينه، حنا ما نعايروش، اللي عايرنا رانا مسامحينه. شكرا اللي شاركتونا هذه اللحظات والاجواء الشابة تاع رمضان. انا نبغي رمضان، انا نبغي رمضان. Donc اري يعطيكم موعد ان شاء الله مور العيد، quatrième jour تاع رمضان بآ تاع استغفر الله يا ربي، quatrième jour تاع ان شاء الله رانا محلولين نستقبلوا الزبائن الكرام تاعنا. Donc عيدكم مبروك. كل عام وانتم بخير. على البكري نهار العيد نزيدو نديرو لكم story تاع نهار العيديه. donc نبروفيتو l'occasion، شكرا جزيل الشكر خواتاتنا، ميماتنا، للرجال اللي جابوا نساهم وتعبوا معنا وكاع، الله يعطيكم الصحيتو. كاع l'équipage تاع اري ار ثاني يعطيك، نشكركم من هذا المنبر، الله يعطيكم الصحه. ديها من حارس السيارات حتى الشوفير اللي يروح ضل رايح مولي، كاع l'équipage، les vendeuses، صحاب stock، كاع اري ار يحييكم من هذا المنبر. نتوما و la clientèle زينه، بفضل الله رانا واقفين وفضل la clientèle زينه. شكرا جزيل الشكر. سياحة ما شكرتهش وما نشكرك سياحة بيني وبينك نقولها لك. donc السلام عليكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، الى الملتقى ان شاء الله، وينعاد علينا وعليكم ان شاء الله هذا رمضان بالصحة والهنا والستر. تشاو.